واذا اكو ترند باليابان جابه علي كيكي. اليانيان الياباني صار متوفر. البنات مناسيكم علي كيكي. تعال يا ابو جلده، وجبت لكم يا لون ال pink الوردي اللي انتم تحبوه. الياباني انباع ب3 و4، وعلي كيكي راح ابيعه فلس ونص وبي خمس نكهات. بالله عليكم بس باعوا لي التفاصيل مال بسكتايه. اكو احلى من هذا الترتيب بعد؟ هاي النكهة الاولى الكاكاو، هاي النكهة الثانية الفانيلا تعلاقه، هاي النكهة الثالثة الفراوله ال pink العالمي، النكهة الرابعة البندق، لا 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 بريحه العالمي، النكهة الخامسة يجي ال mix الكاكاو تغمسه وترجع بالفراوله، وراح تجرب اطيب mix بتاريخ البشرية. هذا الشكل الاخير مال بسكت مالته يجيكم بهذا كيس، ودا تشوفون كمية الحشوه. صور ابو جلده الاخ مال فراوله وباعوا لي الحشوه مال. الله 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 الله. وبيش راح ابيعها؟ تعال يا ابو جلده، راح ابيع سعر القطعة ب 2000 دينار وتشيس القطعة ب 1000 دينار. تلقوه يم شركة الموزع الغذائي بجميله وعلى هاي الارقام، والكميه خير من الله. دزد يا ابو جلده.